وجه مجلس الوزراء بزيادة الإنفاق على التعليم العالي وربطه بالبحث العلمي والمشروع القومي للتنمية. وكان المجلس برئاسة رئيس الوزراء دكتور عبد الله حمدوك قد استمع في جلسته إلى تقرير من وزيرة التعليم العالي انتصار الزين صغيرون حول المطلوبات الإسعافية العاجلة لإصلاح واقع التعليم العالي. وطالبت الوزيرة بزيادة الإنفاق على التعليم العالي والبحث العلمي في الميزانية الجديدة، وأشارت إلى المشاكل التي تواجه الجامعات الحكومية والخاصة المتمثلة في المشروعات غير المكتملة مثل القاعات والمكتبات والمعامل والداخليات، وعدم وجود التقنيات الحديثة، بجانب النقص في معينات أنشطة الطلاب وغياب فرص التأهيل الخارجي لأساتذة الجامعات. طيبة لحياة طيبة.